بحال ديما كتفرج في شي فيلم، كتفرج في شي برنامج ولا شي حاجه، وكتلقى خونا كيقول لهم: انا ما كانش عندي مع ال maths وكنت لا علاقة في ال maths، وكيضحك مفتخر بانه ما كانش عنده مع ال maths. عمرك شي واحد كيفتخر بان فيها روماتيزم، ولا شي واحد كيفتخر بانه ما تيعرفش يحسب فلوسه؟ that's stupid. ديك القضية ديال علاش تنقول it's stupid؟ حيت en fait اغلبية ديال هاد الناس كيعطيو واحد المثل للدراري اللي جايين من بعد، المثل ديال انه it's cool to be bad في القرايه، it's cool انك تكون ما كتقراش مزيان، واللي مستيلي واللي واعر هو اللي ما قراش ومشى داها في مدرسه الحياة وهذا. ولكن كون قريتي غتعرف بانه في مدرسه الحياة النسبة ديال الناس اللي كتصدق لهم صغيرة بزاف، والاغلبيه ديال الناس كيساليو شفاءه ولا سبايا ولا مقاتل مع طاكسي وما عندوش القايمة كيسوق لواحد اخر ولا شي حاجه. هذه هي حقيقة الحياه. نجحت ب10، اوه جبتها واقفه، طيارة زعما كداتي شي انجاز، نجحتي ب10. انا ما عنديش مشكل مع ان الواحد يقول دزت من هذه المراحل وكانت فشل في حياتي، فهمتي؟ ما قريتش مزيان ولكن كانت فشل انني ما قريتش مزيان، وهذا الغلط هذا خلاني انني دزت من تجارب واحدة اخرى وعانيت، ولكن في الاخر وصلت. هذا message زوين. معنيتها الحاجة الاولى اللي كان خصني ندير انني نقرا، زقلت هذيك الفرصة ودرت حوايج اخرى. ولكن ال message اللي كيدوزو الاغلبية ديال les influenceurs والاغلبيه ديال الفهيميه عندنا هو انه ما قريتش مزيان وقرايه ما صالحه لوالو، انا خرجت للزنقه وهذا. there can be only one الياس المالكي في المغرب، فهمتي؟ كاين 100,000 دري كيشوف الياس المالكي كقدوه، والحلم ديالو هو انه يولي streamer. كاين ثلاثة ديال streamers في المغرب كاملين اللي كيشدوا اكثر من 10,000 درهم في الشهر. كان exagéré شويه، ولكن راه قريبه ثلاثه ديال streamers. I think it's kind of واحد ال hidden agreement، واحد الاتفاق خفي ما بين داك الشخص اللي كيهضر والناس اللي كيسمعوا ليه. الناس اللي كيسمعوا ليه باغيين شي واحد يقول لهم بانه عنده جوج ديال انواع المتتبعين، عنده متتبعين اللي داز عليهم ال train ومتتبعين اللي غيدوز عليهم ال train. المتتبعين اللي داز عليهم ال train باغيين يسمعوا شي واحد كيقول لهم بانه واخا داز عليك ال train في القراية مازال عندك شي حاجة اخرى ما دير، القراية ما صالحه والو. en fait ما داز عليك لا train لا والو، مازال عندك الفرص الحقيقية ديالك مازال جايين، نسى عليك القراية، داكشي غتخربيق. واللي مازال ما داز عليه ال train باغي اللي يقول ليه بانه صافي القراية ما كتصلح لوالو، بلا ما تصدع راسك، واخا ما تنجحش وهذا، واخا تبان لك داكشي صعيبه، كاينه فرص واحدة اخرى كتجي في الحياه. donc هذاك خونا اللي تيهضر في نفس الوقت كيبعد على راسو، وفي نفس الوقت كيبيع على دوك خوتنا واحد الوهم اللي غادي يخليهم بانهم ينعسوا فرحانين في الليل. الحقيقة هو انه الا ما طفاتيش في القضايا كتصعب على راسك المأمورية بزاف من بعد. واخا تطفئوا في القراية ومن بعد ما تستعملش هذيك القراية ديالك، كتبقى حسن من انك ما تطفئوش في القراية ومن بعد دير شي حاجه، فهمتي؟ in any way 99.99% من الحالات انه يكون عندك ديبلوم احسن من انه ما يكونش عندك ديبلوم، انك تنجح في الباك بنقطة مزيانه احسن من انك تنجح في الباك بنقطة خايبه. ربما قاعد يجي شي واحد فاهمي ويحاول يدير لا مونتاج ويقول لهم انا قضيت هذا. I don't give a flying fuck about your life اخي. الا كنتي كدير e-commerce ولا كنتي كدير ال trading ديال الفوركس وكتبيع الدروس، انت 0.00001% من المجتمع، فهمتي؟ انا كنهضر مع دوك 99.99999% اللي غادي ياكلوا الدق الا بقاو كيفكروا بحالك. ما كاينش البلاصة في العالم باش ان المغرب كامل 40 مليون واحد يخدم في ال e-commerce ولا يخدم في ال trading ولا هذا. ما يمكنش تخدم بلاد بكاع الناس اللي فيها في ال domaine ات هذا. صراحة كيعصبني هذا ال plan هذا شويه. ومنين كتكبر دابا انا كنشوف يعني تقريبا، c'est incroyable كيفاش نقدر نقول لك، تقريبا مجموع الناس اللي كنعرف اللي قراو نقولوا عندهم licence ولا اكثر مع مجموع الناس اللي كنعرفهم اللي ما قراوش في المحيط ديالي المباشر، تقريبا كاع دوك اللي قراو تقريبا عايشين حسن، supérieur ou égal من هادوك اللي ما قراوش. so اذا كان شي indicateur ديال النجاح ديالك في الحياة اللي عنده احتمال كبير باش انه indiquer شنو غادي دير هو القرايه، so قرا. وكنقول هاد الهضرة هادي ماشي زعما على حيت كاين دابا كاين شي وحدين ما تيعرفونيش، بحال هذيك اللي صيفطات لي message في انستغرام وتيبقى يقول لي: وا نتايا دابا نضيضات هذا حاقين عليك، قايتي داكشي علاش باغي كلشي يقرا، الناس وحده اخرى كتجيبها بالقدم ولا كتجيبها بطرق وحده اخرى. لا، انا قريت وتنقول لك بانه الا كنتي غتعيش وغتقمض بالمستقبل ديالك، احسن تقميره تقدر دير هي انك تقرا. جربنا حوايج اخرين. le fait انه مثلا. مشيت ودرت شركة ودوزت عام وانا كنتسطى معاها، وهذا شي حاجة اللي قدرت نديرها حيت قريت، فهمتي؟ ما كانش the end goal، ما كانش هو نهاية العالم. وهادشي اللي خلاني انه يمكن ناخذ الوقت وندير شي حاجة اللي انا باغيها ونتقاتل معاها. I don't know في اين عالم littéralement ما تقراش حسن من تقرا؟ في اين عالم؟ ما واين هذا العالم هذا اللي فيه ما تقراش حسن من تقرا؟ نقولوا كاع انت قريتي وما غدير والو بداك الشيء، غتمشي دير ال e-commerce. شنو اللي سهل؟ انك تفهم les principes، انك تفهم je sais pas شنو داك العجب الكحل اللي تيديرو ال AdSense واللعيبات، وانت عندك les bases، فايت قريتي ال maths، فايت قاري ال logique، فايت قاري بزاف ديال الحوايج، فايت مخدم دماغك، ولا انك تفهم داك الشيء وانت دماغك فيه الشبكة العنكبوتية طالعه بقوة اللي ما عمرو ما خدم؟ دابا هاد الهضرة الناس اللي فات عليهم الفوت كتجيهم في جنبهم، وهي الصراحة شوية قاصحه، وانا عارفه شوية قاصحه، ولكن انا ما كنهضرش مع الناس اللي فات عليهم الفوت. الا فات عليك الفوت it's okay، غتقول مع راسك فات عليا الفوت، زقلت شي حاجه، ولكن ناوي انني نراجع نخدم من بعد وندير شي حاجه. كنهضر مع الناس اللي مازال قدامهم الطريق. I think it's okay. واحد الحاجه، عندنا ما كنتقبلوش الفشل. I think هذا حتى هو جزء من المشكل، ما كنتقبلوش الفشل. دابا باش انك ما تعترفش بانك فشلتي، كتعد ال système ديال القراية كامل، كتقول ما صالح لوالو، فهمتي؟ ماشي زقلتي الطوبيس، مشى عليك الطوبيس، هو اللي مشى، la faute ديالو، المكانة كانت مديكاليه. ولكن الحقيقة هي انت اللي زقلتي الطوبيس. تقدر تعيا ما تحاول تكوبي وتبدل المرجع، وهذا الحقيقة هي انك انت اللي زقلتي الطوبيس، and it's okay انك تزقل الطوبيس، حيت الحياة ماشي كاملة نجاحات. ما تبقاش ديما غادي وغادي وطالع طالع طالع. بعد ما غتفشل، بعد ما غادي هذا it's part of growing up، فهمتي؟ صافي، الطريق فين داتك. العيب والعار هو الا ما فقتيش اليوم وقلتي اليوم غنكون احسن من البارح. اما باش انك تقول البارح زبلتها، it's okay، كنا زابلينا في شي حوايج. المهم انا ما زابلهاش لدرجة انني كنت كنبيمبي البنات، ولكن كنا دايرين زبلات مرة مره.